أكبر العروض المجانية في تاريخ الولايات المتحدة. طلعوا خطر خطر خطر، اعتقد هبوط غير موفق. يعني في 2015 صار حالة وفاة لأحد المظليين. أكبر إشي بصير مجاني في أمريكا اليوم راح ناخذكم عليه، اللي هو أكبر عرض طيران في مدينة شيكاغو. طبعا معي اليوم مين؟ محمد طماليه، مصور المخضرم. اللي بده أي شيء في التصوير إخوان تواصل معه، دير بالكم عليه. طبعا طلبنا أوبر عشان نروح على الشط مع لؤي سائق عربي، الله يعطيه العافية ويعطي كل الشباب أوبر العافية. أسهل الشغلات ممكن واحد يشتغلها في أمريكا، بتساعد الناس يعني في بداية حياتهم في أمريكا، وفي ناس بيشتغلوها كمهنة سهلة وبأي وقت بيقدروا يشتغلوها. فخلينا ننطلق هسه على الشاطئ الشمالي على اساس نشوف العرض الجوي الاكبر في شيكاغو او في الميدويست تقريبا. شوفوا الناس هون كلهم متجمعين عشان يحضروا العرض المجاني اللي في شيكاغو. العروض جوية الان. طبعا هذول المظليين من فرق الجيش الامريكي اللي بيعملوا حاليا عروض المظلات، بهبطوا من الطيارات بيعملوا عروض مظلية. طبعا هاي من اخطر العروض اللي ممكن تسبب اذى للمظلي، خاصة اذا كان في هواء او في طلعوا خطر خطر خطر. اعتقد هبوط غير موفق. يعني في 2015 صار حالة وفاة لأحد المظليين اللي بيعملوا عروض المظلية وتم إلغاء الاحتفال. بشوفوا الموضوع مش سهل وخطير، حتى بنبهوا الناس هون أساس الناس تيجي. كمان ممنوع الكحول، ممنوع أي شغلات ممكن يصطحبوها إنها تأثر على الاحتفال زي الألعاب النارية، الأدوات الحادة، هاي الأمور. وفي تقريبا أمور للسيفتي أساس يعملوا إخلاء في حال حدوث أي طوارئ، سواء إنه كوارث في الطيران او اي شيء ثاني. شوفوا الناس هناك على الشواطئ، في المكان اللي بعيد هذاك مليان ناس على الشواطئ جالسين بيتفرجوا على العروض الجوية اللي تقام حاليا في مدينة شيكاغو، اللي هي تعتبر من اجمل واحلى المدن على مستوى امريكا والعالم. شوفوا كمان هناك هذا الزلمة مصور معاه عدسة تليفوتو على اساس يلقط عروض الطيران وعروض المظليين اللي تقام حاليا في سماء شيكاغو. شوفوا الطائرات الحربية، السلاح الجوي الأمريكي. والآن توقفت العروض مؤقتا لأنه صارت تشتي والناس بلشت تتخبى تحت الشجر تحت المظلات. زي ما انتم شايفين هون الناس وراي كلها ماسكة مظلات وقاعدة، وهناك شايفين زي المظلات قاعدين تحت على أساس يتخبوا من المطر. كيف شفتوا؟ والله العرض محرز ولا؟ والله لحد الآن مش كثير. هو كأكبر عرض مجاني في الولايات المتحدة هذا، يعني ما في بدفعوك عليه فلوس، خلص شواطئ مجانية، أماكن مجانية بتيجي تتفرج. واو شوفوا هاي في طيارة. طبعا هاي العروض مستمرة. طبعا ابو جنى هون قاعد بصور. طبعا هاي العروض تقام سنويا بهذه الفترة من السنة، وتقام في مدة 3 أيام، يوم تجريبي ويومين اللي هم للناس بيعملوهم للناس. زي ما شايفين آلاف الناس على الشواطئ مستمتعين بالعروض المجانية للطيران. هون كمان هاي يعني شيكاغو تعتبر من المدن السياحية في أمريكا، بدخلوها ملايين السياح سنويا لأنه جوها بالصيف كثير حلو وبارد، وبإمكان أي حدا هون يجي يستمتع في الأجواء وفي المعارض
اللي موجودة في شيكاغو، والحدائق والشواطئ من أجمل الأماكن اللي ممكن تعيش فيها الفترة هاي في شيكاغو اللي هي فترة الصيف. فشي كثير مميز وحلو. فخلينا كمان نوريكم كثير من العروض اللي راح تصير. لسه في عروض مائية طبعا بتشارك القوات الأمريكية البحرية، وبتشارك القوات الأمريكية الجوية، وكثير من القوات الجيش الأمريكي في هاي العروض. هي تعتبر يعني مهرجان كبير وضخم بيشاركوا فيه جميع المغامرين في الجيش اللي عندهم قدرة قوية على المغامرة وأداء حركات بهلوانية وجنونية أمام الناس. الآن حتبدأ العروض البحرية لقوات البحرية الأمريكية اللي هي النيفي. يا جماعة جو ماطر مش ضابطة مع مع المهرجان. طلعوا مطر مش طبيعي، يعني مطر وعواصف. زي ما انتم شايفين هون وراي، هون تراكس فود عم بيقدموا خدمة الأكل للناس الحاضرين. هي عبارة عن مهرجان في خدمات كثير مجانية، في شركات عم تعلن عن منتجاتها مجانا، كثير شغلات حلوة. وهون يعني بتلاقي كل الاكتيفيتيز الجميلة اللي ممكن تقوم فيها. يعني أنا ماشي الآن على ممر مشاة زي ما انتم شايفين. هذا ممر مشاة بيمتد على طول ليك ميشيغان، بإمكان أي حدا يمشي فيه ويلعب على البسكليتات ويمشي في مسار البسكليتات. طبعا خلصت العروض وخليني انا انطلق وين؟ على سيارتي اللي صففها في مكان بعيد، واخذت اوبر لانه هاي الاماكن صعب تصف فيها، وخاصة انه فيها ازمة وما فيها اماكن للاصطفاف السيارات. فدائما بتصف سيارتك في مكان بعيد وبتاخذ اوبر، افضل لك واحسن لك. بعد ما كانت الشواطئ هاي ممتلئة وعليها عروض، اجى المطر وتقريبا انهى كل اشي. الناس هربت هناك تحت المظلات. المطر تقريبا خرب العروض الجوية والعروض البحرية. ما بعرف إذا أجلوها، ولكن الناس كلهم حاليا راحوا تحت المظلات وتحت الشجر زي ما انتم شايفين، وراحوا يتغدوا. كل واحد راح لحاله. ضلت شوية نوارس هون على الشط تأكل بقايا الطعام اللي كانت الناس ترميه. ولكن اليوم من حظ المنظمين وحظ الناس إنه الجو كان سيء وفي مطر وفي برد. تم إنهاء اليوم المهرجان، ولكن راح نصور لكم كثير أمور في شيكاغو. هذا كل شيء لليوم، ولا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب. سلام.